السلام عليكم حبوباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بصحة وخير وعافيه ان شاء الله. اليوم جيتكم ب recette، بغيتو تسموها بسكوي، بغيتو تسموها pâtisserie، les tranches pâtisserie، اللي بغيتو تسموها سموها. هنايا واش احتاجيت في ال recette تاع حلوى الطبقة تاعي؟ حكمت كسرونه، درت فيها نص لتر حليب، ودرت زوج مغارف مايزينا وشوية ملح. voilà، هنا خلطتها بارد في بارد، وبعد ديتها فوق النار، قعدت نحرك فيها مليح حسب ملي شفتها حكمت هذاك القوام الكريمي. نحيتها، طفيت عليها ودرتها في récipient ولا في طبسي واحد اخر، وبلعت عليها بال papier cellophane. هنايا حلوى الطبقات شنحتاجو فيها؟ نحتاجو 3 بيض، نص كاس سكر، ورشه ملح. هنايا طلعتهم بال batteur. هنايا نكمل لكم مقادير، ومن بعد درت شوية la vanille، وهنايا la vanille تحتاجوا قيمة مغرف تاع la vanille، وزدت l'arôme تاع البندق، اذا عندكم بندق ولا شوكولا ولا ال goût اللي متوفر عندكم ولا يكون باغينه نتوما. هنايا قعدت نضرب بال batteur، يعني ماشي حتى يولي ذاك القوام الكريمي، normal عادي، مدة دقيقة ولا دقيقتين. ومن بعد ضفت نص كاس زيت. هنا قعدت نخلط بال batteur وزدت نص كاس عسل. حلوى الطبقات السر تاعها في القرمشه تاعها، ولا ماشي قرمشه، تكون خفيفه، تجي خفيفه. السر تاعها في العسل والمكونات الجاية اللي غادي نخليهم لكم. voilà، هنايا زدت زوج مغارف تاع حليب، يعني كل مكون نضيفه نعطيه حقه باش ينسجم مع المكونات الاخرين. هنايا ضفت ثاني زوج مغارف تاع كاكاو بني مر. وهنايا في المرحلة التالية ضفت 3 كيسان تاع فرينه، وضفت مغرف تاع بيكربونات صودا، يعني اللي للطبخ باينه، وضفت مغرف تاع خل. voilà، كيما كنتو تشوفوا، يعني كنتو تشوفوا قاعدة تتفاعل بالخف، ما تحتاجوا لا خميره لا والو. هذه هي المكون اللي تضيفوه، وتكون السر تاعها في البيكربونات والخل والعسل. هنايا حساب ملي حليت حساب ال plat، انا درت في ال plat تاع 40 على 30. هنايا حليت العجينه، قسمتها على ثلاث قطع ولا ثلاث اقسام، مش عارفه كيفاش تقولوها، ثلاث عجينات. ايا وبديت نحل في العجينة وثقبت العجينة مليح مليح، ودرتها طيب في ال four مده 6 دقائق. تشوفوا هدي ديك la couleur ديك اللي بدات تنشف، نحوها، ديروها في سربيسه وبلعوا عليها مليح مليح باش ما يضربهاش الهواء وتيبس. انا من بعد لي وجدت قعدت نقسم في هذوك الاطراف parce que من بعدها غادي نحتاجهم. هنا الكريمة اش درت فيها؟ درت 200 غرام تاع زبده، وضفت لها هذيك الكريمة اللي درتها في الفريجيدير تبرد. بديت نضيف فيها بالتدريج، يعني قعدت نضيف فيها وقعدت نضرب بال batteur، كيما قعدت نضيف فيها على ثلاث دفعات حسب اللي عطاتني هذيك الكريمه. درت العجينة ومن بعد الطبقة الاولى، بعد العجينة الطبقة الزوجه، ثلاث طبقات. ومن بعد درت ذوبت شيكولا تاع منى، درتها من الفوق. وهنايا قعدت ندير في اللمسات الاخيره. هنا ذاك شفتوا هذوك الحواف اللي قعدت نقسم فيهم، هنا فوتهم في ال hachoir وقعدت نزين بهم في الحلوة تاع الطبقات تاعي كيما كنتم تشوفوا. وها هي النتيجة الأخيرة، إن شاء الله تعجبكم وتسيوها، أنا عجبتني، وخلوا لي رايكم. سلام.